عم ضلوا ناو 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 ناو. السلام عليكم. عليكم السلام. انت محمد ديمو؟ ها؟ انت محمد ديمو؟ لا، انا ابن عمه. بعت لي محمد ديمو. محمد ديمو بعت لي. ايه؟ بعت لي بدي. بالبيت وراه عليه. خلص بعت لي. ايش يعني؟ ابعت لي والله ابعت لي اياه. نعم. خذ. خذ. هلا من بعيد صاحبي. تاكل؟ نعم. طب واحد شيء. طب الثاني شيء. طب الثاني شيء. كب كب كب. انت بتنزل على اليوتيوب خاي؟ ايه. على راسي، ابعت لي. على راسي. محترم ها؟ كثير. تاكل؟ طبو. لا تطبخ يا زلمة. لا صعب في وحدة. استنى استنى. طبو. خلص. اوف اوف. ديمو. ايش يعني ديمو خاي؟ كنية. ها؟ كنية. ايه. انا مؤكد. ليه خاي مستعجل؟ انا بدي اروح. هو رقم له. معك دقيقتين. دقيقتين، هاد 60 60. ما عم بيعجبني شيء هلا. 120 120 120. خلصت الطب اول وحده، الطب الثاني تكسر معنا. ها؟ شو؟ ما بقى سهلة؟ يلا عم له. يلا دق له، قول له تعال على السريع. بسم الله ونعم الوكيل. لا شو بده يطلع على اليوتيوب مرة أخرى؟ ناخر على اليوتيوب يا خيي. اليوتيوب يا شباب. ديمو الله ومحمد. ما كانش حق أخوي. بس شو فيك؟ مو يعني مو من حدا يعرف يعني ولا من حدا يعرف؟ بس يجي بتعرف. ماشي. تعرف حضرتك؟ ورا ورا تفا بقى. احكي معه بالعربي. مين كان؟ بس ثلاث شباب جايين، انا رحت بالعربي. بدهم اياك. قول له بدنا اياك دقيقتين. دقيقتين بدهم اياك بس. ما اكثر. لازم هيك يا ابوي. بقى احكي بالعربي شباب، نحن ما بنعرف كردي. هيك يا ابوي مين؟ تاخذ هيك؟ ها؟ ثلاث شباب. طبعا. لا هون. ايه واحد. لا. ممنوع تدخين محلات سيجارة. ايه. شو؟ ما زادة. راح على البيت. ما بعرف. لا حول. قول له دقيقتين بدي اتكسر محل زي ما جيت. دقيقتين ما جيت تكسر محل. لا لا رسمي رسمي والله العظيم رسمي. محل جمال كان نزل بخط اخونا. ليه بعدين الله؟ احكي مع اخوي. وين السيارة حطيتها؟ هون. خذ لك شيء بدك تاخذ خذ. قبل ما يجي. نحاسبه فيها يوم من الأيام. صحله صحله مين؟ اي فلا تصيح لحدا. يا خاي. خليك شوي هلا. له تليفون وجاي. يلا خليك شوي. ايه يلا خليكم. خليكم. عشان قبل ما يجون نتعذب، في مصاري ولا ما في؟ لا في مصاري، مشان ايش يعني؟ في مصاري ولا ما في؟ بس ايه ولا؟ ما في مصاري، ليش؟ بدي مصاري، انا ليه جاي لكن طايره مشوار عند النبي وين؟ مشان ايش المصاري يعني؟ لازمني مصاري. لازمك مصاري؟ بدك منا مصاري يعني؟ لك علينا دين، لك علينا شيء يعني؟ لا هيك بخوة. خوة ما في خوة، شو ما في خوة؟ حكي يعني خوة؟ تحط يعني تكسير محل قد المناودة مرة. ليش؟ يعني ليش تكسر محل؟ في سبب يعني؟ هيك انتم ماشي حالكم وعندكم محلات وسمعت وشو. ما عنده بوظة ابو عزام؟ ما عنده بوظة. ما عنده بوظة؟ ايش في احمد؟ ايه هذا احمد. ايش في؟ انت صاحب المحل؟ السلام عليكم. لا مو هو، اخوه لسه جاي. السلام عليكم. ايش في؟ قد المصاري. شو يعني يعني الاخير؟ مصاري يعني. شو يعني؟ يعني مصاري. عمالة ولا شو يعني؟ والله حلو. بس في مصاري؟ ايش بدك بالمصاري؟ بدنا مصاري خيو. شو يعني بدك مصاري يعني؟ ما فهمت. نعم. تعيش بتاكل خير ابو عزام، تعيش بتاكل خير ابو عزام. ليش ضحكت؟ ليش ضحكت يا لا لا حساب والله. اسمع اسمع خلص، اسمع هلا نكملها حموده. حموده اسمع، نكملها حموده. لك ليه فوق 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 زاوية. تمام. لا لا ما خالي عبد الله. لا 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 خلص وقف وقف وقف. مين عبد الله؟ وقف. خالي محمد عبد الله. يجي حدا معه عالم دقوا له خلص. لا لا خالي محمد. قل له مقلب، قل له مقلب. لا لا خليه خليه خليه. انت انتبه انتبه اذا حموده جاي ولا لا. انا وين؟ الو. صراحة تنفع. ماشي. قل له عم نمزح. قل له عم نمزح. بس حموده قل له لا. لك لا ولو ماشي ماشي بس عم نمزح عم نمزح. انتوا طلوا طلوا ماشي هذول هذول الشباب. لا تسكر اكثر، طلوا مدوا ايدكم على بعض. يلا يلا يا حموده يلا برجع احكي معك. ماشي خلص. ليه خالد؟ لك لا لا والله العظيم ماشي، هاي شباب جاي عم ضحكوا. لك دي دي اجل. مدوا ايدكم عليها على بعض. يلا قول له بسرعة. اجل اجل اجل. سعيد بتحب تعطينا المصاري بتحب نمشي. يلا وين صاحب محل؟ صح لي صاحب محل. يلا بدي صاحب محل. يلا على السريع. ايش في؟ انت صاحب محل؟ ايه انا. تفضل معي شوي. بس ايدك. هذا يوتيوب ماتيوب. ايه محمد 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 محمد. مالك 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 مالك. ما بشي مالك. هلا هذا وقت مالك. خلص مالك بالشارع عندي. خلص اكلتوها اكلتوها اكلتوها. تعيشوا تاكلوا غيرها على شباب والله. تعيشوا تاكلوا غيرها ابو عزام. ابو عزام صاروخ اصفر. ابو عزام اول مرة هذا مات يا سيدي. بشوفه على اليوتيوب بحبه كثير. احلى ابو عزام والله. احلى ابو عزام. انا عصبني كثير فورني. شغلت الكاميرا. عم بقول له لا تحكي كردي على، لا تحكي كردي بالتليفون. ايه بدهم ثلاثة بدهم اياك. عصبني خلاني اشرح الكاميرا من الاخر. يلا يلا قولوا نحن ما لنا عدنا، قولوا انتم ما لكم عدنا هناك، ما لكم عدي. احلى عالم والله. قولوا قولوا انتم ما لكم عدي، انتم ابو عزاب. اوه قول ما لك عدي ولاك انت. قول انت ما لك عدي، قول ما لك عدي. رح رد لك وحده غيرها لسه، طول بالك انت وهاد. استنى استنى. حاج. حاج.